اجتماعنا اليوم يوم الأربعاء في محافظة حماة في ساحة العاصي تعبيرا وتأييدا لحكومتنا الجديدة وللدولة الجديدة التي قامت على دماء الشهداء، وبإذنه تعالى هذا الشعب الذي حضر اليوم يعبر عن تأييده لهذه الدولة بكل ما أوتي من قوة بإذن الله تعالى، وبتجمعهم أنهم مع هذه الدولة بإذن الله تعالى. الحمد لله أن كنا موجودين في هذا المكان تلبية لنداء الوطن ووقف مع الأمن اللي موجود عندنا. الحمد لله رب العالمين، الآن سوريا تحررت، نحن إيد وحدة. نحن الآن صرنا نخاف على دولتنا ونخاف على أمننا بدل ما كنا نخاف منهم. الحمد لله على كل حال. نحن ما بنخاف، واللي معه رب العالمين ما بيخاف من شيء، ونحن صار الجيش معنا، والشعب السوري كله جيش إن شاء الله.